बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुरान मजीद के 22वें सुपारा शुरू करेंगे। रुकू नंबर 4 आयत नंबर 10। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा अमवालुकुम वला औलादुकुम बिल्लती तुक़र्रिबुकुम इंदना ज़ुल्फ़ा इल्ला मन आमन्ना व आमला फ़उलाइका जज़ाओहुम शाफ़िअ बिमा अमिलू हुम बिलग़ुफ़्र आमिनून वल्लज़ीना यस्अून फ़ी आयातिना मुअजिज़ीन उलाइका फ़िल अज़ाबि मुहज़रून क़ुल इन्ना रब्बी यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअु इंदहु वमा अनफ़क़्तुम मिन शैइन फ़हुव ख़ैरुर राज़िक़ीन वयौम यहशुरुहुम जमीअन थुम्मा मलइमाइकतु कानू यअबुदून क़ालू सुब्हानक अंत वलियुना मिन दुनिहिम बल कानू यअबुदूनल जिन्न अक्सरुहुम बिहिम मुमिनीन वल्यौमिल बअ्सुहुम लिबअ्सिन ज़हीर वनुअल्लिज़ीना ज़लमू अज़ाबन नारि कुन्तुम बिहा तुकज़्ज़िबून वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन इल्ला रजुलन कअहुम नबअहुम फ़क़ालू मा हाज़ा وقال الذين كفروا لما جاءهم إن هذا إلا سحر وما آتيناهم من كتب سيئا وما أرسلنا عليهم قبلك من النذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشر ما آتيناهم كذبوا الرسل فكيف كان نكير قل إنما أعظكم بحيث أن تقوم الله منسى وفون الله بصاحبكم جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد قل ما سألتم من أجر فهو لكم إن أجري إن على الله وهو على كل شيء شهيد قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيب قل جاء الحق وما يبدئ بديد قل إن زلالة فإنما أزل على نفسي وإن اهتديت يهدي ربي إنه سميع قريب ولو ترى إذا ضعيف وأخوان مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى له مكانا وشاء من مقام بعيد وقد كفروا به من قبل وحيفون مكان بعيد وحيل بينهم وبين ويشهدون كما فعل بأشياء من قبل إنهم كانوا في شك مريب بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفطير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فطير السماوات والأرض جميع الملائكة ورسوله أول وصولا ورب من يشاء إن الله على كل شيء قدير ما يفتح إلا الناس من رحمة فلا ممسك لها فلا مرسل من بعد وهو العزيز الحكيم يا أيها الناس اشكروا نعمة الله عليكم هل ملك والسماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون وإذ كنتم كذابوا وإن الله ترجع الأمور يا أيها الذين إن وعد الله حق الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو الله إن
إنهم ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير أفمن زريان لهم سواء حسن فإن الله يذل شيئا فلا تذهب نفسكم عليهم إن الله عليم بما تصنعون وهو الذين أرسلنا سحيبا فسقناهم إلى ميعاد الأرض بعد كذب النشير من كان يريد العذاب بالله الإسراد جميعا إليه يسأل القيمة تنتهي والعمل الصالح يرى والذين عملوا سيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبير والله خلقكم من تراب ثم نبتؤكم جعلكم أجرين وما نحمل من أنثى تزع إلا بعلمه وما يعمر من مؤمر ولا ينقص من أموره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير وما يستوي البحران هذا عذب سائغ شربه وهذا ملح أجوى ومن كل تأكلون علىهم تسمعون وتراك من فضله وأن لم تشكرون ويولي الليل في النار والنهار وسخ الشمس والقمر كل يجري إلى مسا ذلكم الله ربكم له الملك والذين أدادهم ما يعبدون إن تدعونهم لا يسمعون دعاءكم ولا هم كاميات كفر ولا ينبئوك مثل خبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله وهو الحميد أن يشاء به وما ذلك على الله بعزيز ولا تكونوا العزيم إن تدعوا مثقالات إلا الجمع شديد ولو كان زعمين إنما تنذير الذين ربهم وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنهم لفنثى إن الله مسير وما يستوي الأعمى والبصير والله ذو الله رحيم وما يصنع الحياء ولا الظن إن الله سميع من يشاء في القبور إن أنت النذير إن أرسلناك بالحق بشير ونذير وإن من أميات النذير وأن يخزيهم كذب الذين من قبلكم جزاءتهم ورسول بالكبير ثم أخذتون الذين كفروا فكيف كان نكير ألم تر أن الله من السماء ماء فأخذيها ومن جبال بعثه من دام بقرة ومن الناس والدواب ذلك إن يخشى الله من عباده والملائكة إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقيموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا ظنهم لينفع فضله إنهم غفور شكور والذي هياهم إليك من كتابك فهو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بصير ثم كتب الذين استباء ومنهم مقتصد ومنهم سبيل بالخيرات بإذن الله ذلك وهو الفضل الكبير جنة عندهم فيها من سوى ولون ولبسهم فيها حريم
وقالوا الحمد لله الذين إن ربنا لغفور شكور إلا الذين كفروا فضله لا يسمعون فيها نسابا ولا يسمعون فيها لغو والذين كفروا لهم نجرين لا يقضى عليهم فيموتوا ولا عنهم عذاب ذلك غفور وهم يشتمون ربنا أخرجنا فهير غير الذين كنا عنهم كبير أولم تعملون يكذبون جاءهم نذير فخذوهم إلى الظالمين من سنير إن الله عليم بالسماوات والأرض إنهم عليم بكل صدور وهو الذين جعلكم خلائف في الأرض ومن كفر فعليه كفره ولا يزكى الذين كفروا هم عند ربهم إلا مقتا ولا يكن الكافرين إلا خسير قل أرأيتم شفاؤه الذين يدعون من دون الله أروني ما عندهم أم لهم شكر في السماوات والأرض أم أتينهم كتابا فهم على بينهم إلا ظالمون بعضهم بعض إلا قرود إن الله يسير السماوات والأرض أن تزول ولئن أسمعهم حديثا بعدهم إنهم كان حليما غفور وأقيموا الصلاة بالله أجاء ليهن أحد من أحد الأمن ولما جاءهم نذير من ذكر نفور لاستكبروا في الأرض ومكر السيء ولا أسمعهم فهل ينظر أولين فلن تخن الله تبتيل ولن تجيل الله ولا يصنعون الأرض وينظر كيف كان الذين من قبلهم كفور وما كان الله لا ينزل السماوات والأرض إنهم كان حليما قدير ولو أغنى الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها إن وليهم إلا أجلا مسا فإذا جاء فأن الله كان بعيده بصير بسم الله الرحمن الرحيم سورة ياسين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القريات إذا جاء المرسلين إذ أرسلنا عليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا ترينا بكم
لمن لم تنهداه لجيئا ولا يحسنك من عذاب العليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يقوم اتبع المرسلين لاتبع من لا يسمعون أجر وهم مهتدون